السلام عليكم. اليوم صورت هذا الفيديو باش تعرفوا اللي كاع الناس ديال القلعة اللي راهم ناس الكرم والقلب الكبير. هادو عمال كيرحبوا بالناس اللي بغا يتغداو الزيت ولا الزيتون من القلعة. الفيديو ما فيه لا اشهار لا تسويق من غير الواقع. خويا كي داير؟ بخير؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. مرحبا بيا خويا، اللي بغى يجي الزيتون فقلعة السراغنة، عيادات تنازة خير موجود تبارك الله. كاينه من 100 ل 90 ريال، عاطيه من 20 21. اللي بغى يجي 100 مرحبا به. المغرب كامل من طنجه لقويله، اللي بغى يطحن يجي 100 مرحبا به، خير موجود تبارك الله. هات الزيتون، يلا بدينا حنا، يلا بدينا فيه. اللي بغى يجي 100 مرحبا به. كان الجودة في الزيتون هذا؟ الجودة بقى خضراء. نجيب لك القرعة تشوف فيها الزيت ديال القرعه، نجيب لك واحد القرعة شنو هو السوبير خضراء، ما كاين زعما شي حاجة، الحروره باقي خضراء، الزيت سوبير ديال الزيت. وشحال يكون باقي ديال الوقت ديال الزيتون اللي يكمل؟ اول اخويا رمضان كامل ان شاء الله. ان شاء الله. رمضان كامل نطحنوا فيه ونخدموا فيه ان شاء الله، رمضان كامل. الفطر كيرجع الله سبحانه وتعالى والشتا اللي طاحت. ربي يعطينا الفطر الدنيا وفطر الاخيرة، والله يعطينا المطار يا ربي، يعطينا الشتا خير تبارك الله موجود. يبغى الزيت ها الجودة، ها الجودة، ها يبغى الزيت ها الجودة. انت وانت وحده حمراء وحده بيضاء وحده كحلة، ها السلعة، ها اللي يبغى الزيت، ها الخيورات ها.